मोहल्ला में मातमदारी जनी का जुलूस है, उत्साह दिया जा रहा है मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में। मोहल्ला में मातमदारी जनी का जुलूस है, उत्साह दिया जा रहा है मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में। आपको दिखाता हूँ यहाँ का मातमदारी और عظم الله لك الأجر علي، عظم الله لك الأجر علي، والله لك الأجر علي، عظم الله لك الأجر الجليل، وصار جدة الكبر جليل، عظم الله لك الأجر الجليل، وصار جدة الكبر جليل، أنت لا تزال أصبحت حرام الفوج للتيار، أصبحت حرام الفوج للتيار، وثبت له العرش المحمر الخبير، وثبت له العرش المحمر الخبير، أعظم الله لك الأجر علي، أعظم الله لك الأجر علي، أعظم الله لك الأجر علي. عظم الله لك الأجر علي، عظم الله لك الأجر علي، عظم الله لك الأجر علي، عظم الله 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 ما تراه منظور يقول، ما تراه منظور يقول، وبه نخل الرسول، وبه نخل الرسول، القرآن يحكيك عن المكتوب، بما لم تزل على الشهاد. عظم الله لك الأجر علي، عظم الله لك الأجر علي، عظم الله لك الأجر علي.
فينا في الزرائع فينا في يأخذ بحوائج الإنسان وقضائها أقضي حوائج المحتاجين يا الله. إلهي بنا نذكر بلازم العبد يا رب شافي وعافي جميع المرضى يا الله. إلهي بشرف الحسين يا رب كل من صاحب